نباسيها لك. Générateur صغير. راني في l'hôpital في عين دفله. عش ذراعك وعش وذنك. سمي غير بلا. راهي عندنا نقص في هذه المادة، ومن هذا الباب نقدموا نداء الى ساكن عين دفله اللي عنده un concentrateur d'oxygène، اللي عنده une bouteille d'oxygène. نقصد بالذكر الحرفيين مثل les soudeurs، les tôliers، كاع الناس اللي يقدروا يستعملوا هذه المادة وعندهم هذه قارورات الاكسجين، ماذا بهم يتقربوا الى مصالح المستشفى ويجيبوا معاهم هذا الاكسجين، لانه اليوم ما تخدمش اليوم يفتح لك ربي غدوه، ولكن اذا جبتها اليوم راك تنقذ بها حياة مرضى. في مستشفى مكور حمو تلقينا نداء استغاثة من الطاقم الطبي تاع المستشفى على جال les concentrateurs. ما قدرنا نوفروا les concentrateurs اللي لايمناهم من عند المتبرعين، ربي يجازيهم.